السلام عليكم يا اخوان، شلونكم؟ اخباركم؟ الحمد لله، تم بعون الله تعالى تأمين الدواء المنى بعد 9 ايام لحتى وصلنا. الحمد لله تم تأمين الدواء، علاج شهرين، وان شاء الله في اخت تبرعت انه راح تخلط لهم العلاج كامل، وهي ممرضة وتشتغل بهاي الشركة نفسها، وان شاء الله راح تتعافى. راح يبين علينا باول شهر. هلا مبدئيا راح يعني علاج شهرين، اذا شفنا في فائدة راح نكمل العلاج، ما شفنا فائدة احتمال راح نبعثها على الشام، وان شاء الله راح تستفاد على هذا الدواء. شلونك منوش؟ شلون صحتك؟ زينة؟ اكيد؟ هاي جبنا لك الدواء، مو وعدتك تجيب لك الدواء؟ هاي جبنا لك الدواء، وان شاء الله تتعافين، تمام؟ مش تقولين اتمنى اطيب؟ علي لي صوتك، ما اسمعك. ايه. ان شاء الله راح تتعافين، تمام؟ ايه. وهسه احنا زاد جبنا علاج شهرين. هاي راح خالتي راح تظل عند اخونا ابو محمد. عادي، ما مشكلة. هاي علاج شهرين ثانيات، عادي. اذا شفنا وإحنا فرقيه. بالعكس، ابو سفيان هو وكل ابو محمد يعني. الله يبارك صار فيك. وكيل منى يعني. ما في لا مشكلة. تتبجوا الوكيل منى. ما في اي مشكلة، هي راح تظل عند الاخ ابو محمد ان شاء الله، بس خلص العلاج هذا راح يجيب شهرين ثانيات، واذا شفنا في فائدة ان شاء الله راح نكمل ل6 شهور ان شاء الله. ماكو مشكلة. وعليها العافية ان شاء الله. يعافيك يا رب. يلا منوش، بدي شيء النوب؟ ها؟ ولا سلامتك بس. اذا بدي شيء قولي لي. ها؟ يلا، السلام عليكم. السلام.